السلام عليكم ورحمة الله مشاهدي الكرام، وأهلا وسهلا بكم. كيف حالكم؟ أحوالكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما العادة قبل من الفيديو صلوا على الحبيب، نقولوا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، عليه أفضل الصلاة والسلام. المهم قلت نشارك معكم هذا الفيديو وهذا المنظر الرائع من مسجد الحسن الثاني بالدار البيضاء. كما كتشوفوا المنظر رائع ما شاء الله. اللي كان المسجد كما شفتوا كيبان في جوج صورات، والبحر اللي البحر هادي كما كنقولوا راجع ما فيش المواج. هاد المناظر هذه تكون زوينة بالنسبة هكا نخرجوا في جولة ونشوفوا بحال هاد المناظر هادو ما شاء الله، منظر رائع. كما قلت لكم مسجد الحسن الثاني فيه جوج هانتوما كيبان في الماء وكيبان في طبيعته، يعني منظر رائع. هادشي اللي خلاني نسجل الفيديو. كما قلت لكم دائما فيما كانت شي حاجة عجبتني كنشاركها مع المتابعين ديالي. شوفوا ما شاء الله كما قلت لكم منظر رائع ما شاء الله، وقلت نشارك مع المتابعين ديالي. كما كنقول لكم دائما كيعجبني البحر، نخرج ندور يعني حدا البحر وكيعجبني. المهم جوج الحوايج اللي كنرتاح فيهم هو البحر والطبيعة. اللي كنتو بحالي حطوا التعليق وحطوا البصمة قبل التعليق ودخلوا وشاركوا في القناة. اللي كنتو بحال ما يعني محبين هاد جوج حوايج، يعني البحر والطبيعة، دخلوا وشاركوا حطوا البصمة وخلوا لي التعليق ديالكم. المهم خليكم مع الفيديو حتى الاخير والمناظر الرائعة ديال البحر والامواج. كما قلت لكم البحر هادئ ما شاء الله كما كتشوفوا. المهم الا ما شاركتش معكم الطبيعة غنشارك معكم البحر في الفيديوهات كاملين من بعد الكروشي. المهم الناس اللي كيسولوا على الكروشي وحصص تعليمية قريب ان شاء الله غنحط لكم الجديد باذن الله تعالى. خصني غير نكون مساليه. المهم هاد الايام مشغولة بزاف، الله يكون في عوان كل واحد. فاش يكون عندنا الفراغ راه غادي نخدموا الكروشي باذن الله تعالى ونحط لكم حصص تعليمية. مرحبا على روسنا وعلى عينينا. نخليكم مع الفيديو حتى الاخير وكنتمنى يعجبكم، وما تنسوش البصمة ديالكم قبل التعليق وخلوا لي التعليق ديالكم. واللي شاف قناتي اول مرة يدخل يشارك فيها، مرحبا بالجميع، مرحبا بالمشتركين لا القدماء ولا الجدد. مرة اخرى كنتمنى يعجبكم هذا المنظر هذا. يلا مازال نشوفوا الامواج ونشوفوا المنظر رائع. كما قلت لكم البحر هادئ. ما فين كنجيو ليه كنلقاو الامواج. سبق لي حطيت هذا المكان هذا امواج يعني مجهده، ولكن الان الامواج هادئة كما كتشوفوا، يعني البحر راجع. كنقول البحر راجع يعني الامواج قليله كما كتشوفوا. منظر جميل جدا كما شفتوا في بداية الفيديو، كان المنظر رائع ما شاء الله. المهم اللي كنتمنى يعجبكم الفيديو ما شاء الله. واخا كاين مازال كاين البرد، يعني مازال الجو بارد والناس كتدخل تعوم في البحر ما شاء الله. شوفوا هنايا كما قلت لكم الصخر اللي كاين في البحر كيفاش دار، سبحان الله العظيم. حتى هو منظر جميل صراحة. المهم كما قلت لكم ما تنساو البصمة ديالكم قبل التعليق، واللي شاف قناتي اول مرة يدخل يشارك فيها، مرحبا بالجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.